السلام عليكم، أهلا وسهلا بأغلى الأميرات. اليوم عندناش وصفات، اليوم جيت نفرغ لكم قلبي على خاطر فشلت، تحطمت، حسيت ما غاديش نجم نزيد نمد نفيدكم ولو بالقليل، ولو بفكرة أو بلمسة. مانيش شيف ولا خبيرة ديكور، أنا فقط امرأة، أم، ربة بيت، تبغي الطبخ، تبغي الديكور، تبغي الترتيب، تبغي بيتها وعائلتها. قلت نشارككم أفكاري، أطباقي، يومياتي، لكن كل من حولي أو إن صح التعبير باش ما نعممش نقلعوا فئة معينة تقريبا كل أسئلتهم عندك الوقت؟ ما هذا السؤال؟ كل ما نحط فيديو نلقى هذا السؤال. الوقت أو تنظيم الوقت هو جزء من النجاح. الحمد لله وبتوفيق من رب العالمين ثم من أمي الغالية حققت عدة نجاحات في حياتي، لكن كي جيت في القناة حبست، ثم قررت وقررت وتحديت نفسي باش نكمل. الحمد لله. والنجاح ما يجيش بالساهل، ما كاش حاجة تجي بالساهل في الدنيا. كل واحد شفتيه يحصد عارفي باللي سنوات وسنوات وهو يزرع، سنين من عمره وهو يبكي وهو يطيح وهو ينوض وهو يضربوه للظهر، سواء في القراية ولا في الخدمة ولا أي مشروع أو هدف باغي يوصل له. النجاح ما عندوش وقت، ما عندوش سن، في عمرك 20 ولا 30 ولا 40 ولا 50. بصح تعبي malgré ما تعرفي حتى حاجة في الدنيا، قريتيش وما كملتيش قرايتك، عادي جدا جدا، ابدي من ال zéro تقدري تتعلمي من ألف والباء والتاء. نقدر نتعلم الانترنت مع ولادي من ال zéro، نقدر ندير حاجة وأنا في داري ونبداها من ال zéro. شهية نحس ونعرف باللي أنا كائن منتج ونعرف مكانتي ونقدر ندير، وكل هذا الشيء توفيق من الله عز وجل. وحاجة مهمة باش ربي يوفقك ويبارك لك وما تتركيش كتاب الله. ما لازمش يمر عليك يوم وانت ما فتحتيش المصحف ولو نظرة. وفي الأخير ربي يوفقني ويوفقكم، ونسأل الله الثبات لي ولكم جميعا. ما تنسونيش حبيباتي بالدعاء ثم الدعاء ثم الدعاء. وكل واحدة دعات لي نقول لها ولك بالمثل، محتاجة دعاءكم بكثرة. أميراتي حبيباتي، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تهلوا لي في رواحكم وانتظروني في الفيديو الجاي إن شاء الله. سلام.